سلام الله عليكم إخوان أخوات، كيف راكم؟ هانين؟ صحيحتكم بخير؟ نتمنى تكونوا على خير. الوصفة اليوم اللي هي وصفة ديال هاد النزلة ديال البرد ديال الزكام، مشروب اللي كنشربوه وكنعسو باش نعسو مرتاحين وما يبقاش هاد السعال، ما يبقاش صدر مزير، وما يبقاش فينا هاد الكحبه وهادشي. هاد المشروب راه مهدئ للسعال، اللي هو كما كتشوفوا عده اعشاب اللي هي موجوده وما بعيداش علينا. نقدروا نلقاوها في الاشجار اللي حدانا في الحي، نقدروا نلقاوها عند العطار، يعني اشياء اللي بسيطه وكتفيد الصحه ديالنا. فالعلاج بالمواد الطبيعيه راه فعال، ما تغفلوش عليه، ما تبقاوش مقابلين الادويه راه تتهلك بزاف. الكورتيكويد، المضادات الحيويه، تتهلك لينا الصحه بزاف. نلتجئوا الاعشاب، الله يخليكم، راه الاعشاب راه عندها منافع اللي كثيره على الصحه ديالنا. راه الاخصائيين في التغذيه كينصحونا بالاعشاب. اليوم وصفتنا كما كتشوفوا عندنا الزيتون، اوراق الزيتون، وعندنا حب رشاد اللي غناخذوا منه، ما غنحتاجوش منه كميه كبيره، غير كميه قليله. وعندنا القرنفل حتى هو اللي غناخذوا منه غير كميه قليله. وعندنا الزعتر، وكاين هنا اوراق الليمون، وكاين هذا العرعار. هذا العرعار انا خديته طري من السوق الاسبوعي ديالنا، كيتباعوا فيه هذه المنتوجات اللي تكون طريه كما كتشوفوا. فرجبته وغسلته وعلقته في واحد الزيف في الظل نشف وخليته بحال هكا. ما بغيتش نديرو، كنبغي نديرو بحال هكا في المشروب وهذا الشيء، غنديرو بحال هكا، غير نقطع هذاك الطريفات، نقدر نطوي هاد الطريف على جوج ولا شنو، ونخشيه في هذا. غتشوفوا الطريقه كيفاش. وهاد الاوراق الزيتون، اوراق الليمون، راه كيكونوا موجودين في الاشجار، في الشارع، في الحي حداكم، في حدا الفيلات، يعني موجود هاد الاوراق الليمون فين ما درتو غتلقاوهم، راه ماشي شي حاجه اللي بعيده عليكم. اوراق الزيتون حتى هي متواجده في الاحياء، يعني ماشي شي حاجه. الزعتر راه موجود فين ما مشيتو. هاد الزعتر انا خديته من السوق الاسبوعي، تيكون باقي طري، وتيكون الزعتر تيبان لك من لونه ملي تيكون اخضر. خذوه زوين، ما تاخذوش كيكون باهت ليه اللون. حاولوا ديما المنتوجات اللي كتاخذوها طبيعيه خذوا اللون ديالها يكون باقي زوين. فليو حتى هو كذلك يكون لونه خضر، باش كتكون الفعاليه باقا فيه، الجهد ديالو باقي فيه. هذا المشروب راه كيساعد في النعاس، تتنعسي مرتاحه وتتنوضي في الصباح بخير، ما تتبقايش مزيره، ما كتبقاوش النيوف ديالك مسدودين، ما كتبقاش القراجات ديالك شاعله تيحرقوك، يعني مفيد للسعال. هانتوما كيفاش كتاخذ. هنايا الحب رشاد راه كتاخذوا غير كميه قليله، ماشي كميه كبيره بحال هكا. كذلك الزعتر كناخذوا الزعتر قويو منه ماشي مشكله، انه مزيان تيفيدنا سخون. حنايا القرنفل ناخذ غير واحد مثلا 5 الحبات اولا 6، ماشي كميه بسيطه، ماشي بزاف. وكاين هنا اوراق الزيتون. اوراق الزيتون انا راه ما تنستعمل هاد الكميه كامله على ود، حيت كنشرب انا وكاين معايا في العائله تيشربوا معايا هادشي. هنا العرعار ها كيفاش كنديروا ليه، كنشد هاد العويدات. بالنسبه لكم نتوما راه غتاخذوهم دايرين. انا كنفضل بحال هكا. نتوما غتاخذوهم من عند العطار، ما غتاخذوهمش بحال هكا. كتاخذوا العرعار كتاخذوه حب رقيق. بالنسبه لاوراق الزيتون انا تستعمل 10 الورقات، يعني تيكفيونا حنا مثلا كنشربوه 3 ولا 4 في العائله. هذا المشروب كندير 10 الورقات، شحال تما 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هنا 10 الاوراق. هذه بالنسبه مثلا 4 الكيسان ديال المشروب، وكديريه في الماء، واحد 2 كيسان ديال الماء، وكديريه كيغلى 2 كيسان او 3 الكيسان ديال الماء، وكديريه تيغلى. من بعد ما يغلى غنرجع معاكم.
كيف ما كتشوفوا هنا بعد ما غليت هذا المشروب اللي هو صحي غادي نصفيه. شفتوا كيفاش هاد الاعشاب؟ الله على ريحه هاد الاعشاب، راه ريحتها زوينه، غير تشميها راه ريحتها فعاله. هاد تشربيها تصفيه المشروب ديالنا ها هو واجد. نشربوه بالصحه والراحه والعافيه والسلامه يا ربي. انا تنفضل نشربو بلا سكر. اللي تيفضل الحلاوه تقدري ديري واحد المعالقه ديال العسل الا توفرت، الا ما توفرتش ديري شويه السكر. انا تنفضل نشربو بلا سكر، حنا كلشي العائله تنشربوه بلا سكر لانه مفيد لينا. ما تبخلوش على راسكم بهاد الوصفات اللي هي مواد طبيعيه اللي تينصحونا بها الناس. حاولوا على صحتكم، كثره الادويه راه كتهلكنا بزاف، نلتجئوا للمواد الطبيعيه. هاد الليمون راه مفيد للسعال، اي حاجه، العرعر، اوراق الزيتون مقاومه الفيروسات، السكري، يعني هاد الاشياء كلها مفيده للصحه ديالنا. الحب الرشاد راه تيسخن، تيحيد السعال، يعني هادشي كلشي مضاد للالتهاب، مضاد لهاد لاغريب. بغيتكم ما تبخلوش عليكم وما تبخلوش عليا، تابوناو وديروا لايك وفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم اي جديد. وإلا عجبكم المحتوى ديروا جيم وما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم اللي كتشجعني وتخليني نجيب لكم وصفات اللي في المستوى اللي غادي تستافدوا منها في الحياة اليومية ديالكم. ومع السلامة.